السلام عليكم، مرحبا بكم معنا مع لاباج بيك اب سوشيال نتورك تي في. بعد ما شفنا الفيديو الاول كيفاش كنعملوا الفورمولير باش نكريو الكونت ديالنا في بيك اب. اليوم غادي نشوفوا تاني حلقه كيفاش ممكن اننا ناكتيفيو الكونت، يعني تفعيل الحساب. اول حاجه دونك كنمشيو ندخلو للسيت backup.ma. كما لاحظتوا راه كان شي موديفيكاسيون في لو سيت، دونك لا راه خدامين. كندخلو هنا بار منو هاد لو سامبول واش نديرو لوغين. هذا سي جوست ان كونتيست، غادي نوريكم كيفاش ممكن تاكتيفيو الكونت. دونك انا لا باس كتشارجا، فوالا ندخل الكونت ديالي المود باس وغادي نعمرو الكابشا. alors le captcha 05905 login. Donc la page كتشارجا نتسناوها. alors là c'est bon. donc دخلنا الكونت ديالنا كيما لاحظتوا السميه داكشي كاع لي زانفورماسيون اللي دخلنا فوقاش دخلنا l'adresse IP ديالك. هنا كيما لاحظتوا ستاتيو كنلقاو فري ممبر، c'est-à-dire bien sûr عاد كريتي الكونت مازال ما اكتيفيتيش فري ممبر. alors ملي غنبغيو ناكتيفيو كنكليكيو على هاد امélioration maintenant، كنكليكيو عليها نتسناو لاباج اللي غتعطينا موراها. فوالا دونك هنا تيقول لك merci de vous joindre cependant votre compte a été data. alors عندك deux possibilités pour le paiement, excusez-moi. عندنا account balance و crédit du Maroc. بالنسبة account balance يمكن لك تشوازيها الا كانت عندك ديجا 200 درهم في الكونت. دونك سوا كتكون ديجا صيفطتي ليهم في البنك ديالهم اللي هو كريدي دو ماروك وعاد صيفطتي لهم ميل بانك راك صيفطتي لهم 200 درهم، سواء كيمكن شي واحد كتعرفو تعطيه 200 درهم كاش هو تيصيفطك الكونت ديالك. كنختارو في هاد الحاله اكونت بالانس. بالنسبه اللي غادي نعمرو في كريدي دو ماروك لا بنك ديالهم كنديرو فيغ ان بايمون. بيان سور تنشوازيو كريدي دو ماروك في مود دو بايمون، ابري تنديرو فيغ ان بايمون. دونك نتسناو لاباج اللي غادي تشارجا. دونك سي بون فوالا كريدي دو ماروك تاتاتي تاتاتا. هذا تيقول لك اكونت نمبر هو الكود و بيان لو نون ديال البنك. دونك سي بون. دابا بعد ما مشينا و فيرسينا 500 مشينا فيرسينا دونك فلوس سوا تفعيل زائد باش غتشري الباقه ولا غير التفعيل. دابا خاصنا نصيفطو ليهم بيان سور واحد الميل يكون فيه الرسو كتسيرفرو بحال دابا بحال هاد الشكل هذا، سوا بار تيليفون سوا يمكن لك تسكانيه. هادي سي بوسيبيليتي بور لي ادريس ميل اللي كاينين هما هادو. دونك ولكن غنبغيو حنايا اكتيفيو الكونت و اي ميل كنبغيو نصيفطو على ود الفلوس عندنا كنصيفطو paiement@backup.ma. il faut faire très attention par rapport à ça. على ود ندخلو des tutoriels كنلقى بنادم داير paiement.backup@gmail.com كنلقى دي ادريس كي فا با. هما باك ديجا هي شركه قانونيه شاريه الدومين ديالها في l'hébergement. donc راه غيكون اوتوماتيكمون @backup.ma ولا غيكون السيت ديالها. دونك نشوفوا كيفاش نعمروا هاد الميل هذا. دونك كما قلت لكم كنديروا paiement@backup.ma لوبجي. دونك هنا عندنا نشرح لكم دونك الامثله. غنديروا 3 الامثله. غنديرو في الاول ديال تفعيل الحساب وشراء باقة، سيتادير غادي تعطي 200 درهم 200 درهم باش تاكتيفي الكونت بلس بحال دابا 500 ولا 1000 ولا 2000 ولا 5000 ولا 10000 درهم باش غادي تشري الباقة. انا كنكوبيات انا كذا هاد السيت هذا يمكن لكم تدخلوا ليه، راه هو lexilogo.com. كنستعملو كلافي فيرتوال. alors كنمشيو لهنا
فيما يلي عفوا باتي غادي باش تشوفو نقادو شي يجي مقادو هذاك. فيما يلي رسالة زائد مرافق تؤكد أنني قمت بإيداع مبلغ مثلا 700 درهم. المرجو تفعيل حسابي وشكرا. اسم المستخدم هو لو بسودو لو نون دوتيليزاتور اللي درتي بحال ديالي أنا امبالامينو. ورقم البطاقة الوطنية وموراها خاصك تكولي بيان سور الرسو، كتجيبو جواندر وكتسيليكسيوني كديرو اوفير، كتسنى يتابلودا وباغ سويت يمكن لك تصيفط الماil. هذا بالنسبه لهذا المثال ديال تفعيل حساب وشراء باقه. دابا غنشوفو مثال ثاني اللي هو ديال غير تفعيل باغ اكزومبل الحساب، سيتايا غادي تدفع لهم غير 200 درهم في الكونط. كيفاش ممكن دير لك الحساب ديالهم؟ دابا كما قلت لكم غنشوفو كيف المثال الثاني كيفاش ممكن غادي ندير غير تفعيل الحساب. دونك غادي ندير كوم اوبجي غندير تفعيل الحساب. توجور غادي نستعملو paiement@backup.ma. غنمسحو هادشي هذا وغادي نجيبو ثاني انا بيان سور ديجا موجودهم. باردون ها هي هذه بالنسبه غير تفعيل الحساب، ما كاينش شراء باقه، غير تفعيل الحساب. غتعطيهم هذيك 200 درهم بعد ما خديتي الرسو بيان سور. فيما هي رسالة المفروض تؤكدوا أنني قمت بإيداع مبلغ 200 درهم. مرجو تفعيل حسابي وشكرا. اسم المستخدم كما قلنا هو لون دوتيليزاتور اللي درنا، ورقم البطاقة الوطنية لا ميم شوز كنديرو جواندغ دي فيشي وكنجيب الرسو واش نحطو هنا. المثال الأخير اللي هو غير غندير تحويل مبلغ إلى الحساب، يعني انني ديجا كنت اكتيفيت الكونط باغي ندير غير واحد التحويل ديال المبلغ. دونك غادي نوريكم كيفاش كنديرو الميل حتى هي لا ميم شوز paiement@backup.ma توجور. دابا غادي نشوفو الميل كيفاش مكتوب. دابا انا باغي نشري باك ديال بغيت نفيرسي غير 500 درهم، عندي 200 درهم ديجا كانت تفيرسات واكتيفيناها. دابا غنشوفو غير كيفاش غادي نفيرسي غير واحد المبلغ. فيما يلي رسالة زائد موافق تؤكد أنني قمت بإيداع مبلغ 500. مرجو تحويل المبلغ إلى حسابي وشكرا. اسم المستخدم اللي هو توجور البسودو ورقم وبيان لوتيزاتور ورقم البطاقة الوطنية ديالنا جواندغ وكنجيبو الصورة كنساليش نديرو انفوايي. ياك انا مغاديش انفوايي حيت ديجا صيفطتو اوتوماتيكمون دون كيلكوز انستون توصلك واحد الميل من سيرفيس دو بايمون كما لاحظتوا هو paiement@backup.ma. هذا تيجينيري السيستيم ديالو اوتوماتيكمون. ها هي الرساله عندكم بالفرنسي وعندكم في العربيه. هكا كتكونوا مطمئنين بان الفلوس ولا الميل راه مشى في المكان الصحيح. الوغ اون فوا بيان سور ملي كنقوموا بهذه العمليه ملي كنرجعوا باغ اكزومبل لاباج هوم غادي نوريكم شنو تبدل. غنوريكم بعدا كيف كان قبل ما نوريكم كيفاش غيولي. هانتوما هنايا كتشوفوا ستاتيو في ريمبر. هادشي قبل ما نقوم بهاد العمليه ديال الميل. بعد 48 اور ديال التريتمون ديال لا دوموند ديالنا كنولي عندنا الكونط بحال هاد الشيء ستاتيو اكزيكوتيف ممبر وتيولي عندنا لونجيزاتور ديالنا وفيه هاد لو لوغو افيك اكزيكوتيف. نتمنى بانكم استفدتوا من هاد لا فيديو. الا عجبتكم ما تنساوش واحد لايك لتحت وانتظروا الفيديوهات القادمين اللي غادي ندير ان شاء الله. سخا بالنسبه لا جيستيون دو بيان لي اكسبليكاسيون ديال المنيو اللي عندنا اغوش اللي غنطرقوا ليها بكل وحده بروفيل بوتيك بوب نيتورك كومباتيبيليتي ريسورس سبور و بيان سور ديكونيكتيوهم كلشي تعرف ليها. نتمنى لكم ان يعجبكم الفيديو. اللي خاصها شي حاجه كيف العاده دونك راه عندكم لادريس ميل ديالي، عندكم الموبيل ديالي، وما تنساوش سبونسور امبالامينو. تبارك الله عليكم. نعم.